السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم، إن شاء الله تكونون كلكم خير وصحة وسلامة. موضوعنا اليوم موضوع مهم وسهل وبسيط. راح نسوي لكم وصفة باستخدام النمو الجديد من شجرة السبروس. السبروس أو ما يعرف بشجرة العيد ميلاد مميزة جدا لأنه تحتوي على العديد من الفوائد، وبالذات بالنمو الجديد، قطع النمو الجديد اللي تكون خضرة فاتح بداية الربيع ونهاية الربيع. أيضا مميزة جدا، وفترة التقاطها تكون قصيرة جدا، فقط لمدة تقريب أسبوعين. هاي مهلة أنه تلقطون النمو الجديد مات شجرة السبروس، لأنه تحتوي على العديد من الفوائد، من أهمها نسبة كبيرة جدا من فيتامين سي، وهي صالحة للأكل فقط. النمو الجديد مثل ما تشوفون القطعة الخضراء فاتحة. اتركوا الأوراق اللي تكون الخضراء طوخ فقط، اختاروا الأوراق اللي تكون خضرة فاتحة، لأنه هي هاي تكون ترفة، تكون مركزة بالفيتامينات والمعادن الأساسية. فبخلطتنا اليوم راح نستخدم خلطة من الزعتر البري ال fresh الطازج، ونستخدم أيضا كمية من ال spruce tips. مثل ما تشوفون هنا نسوي لكم عسل عشبي مميز جدا يحتوي على عديد من المعادن والفيتامينات والفوائد. بالذات راح نسوي يستغرق عندنا 6 أسابيع، من 4 إلى 6 أسابيع لحد ما يجهز ويكون صالح للاستخدام. راح نركز على العسل، وأيضا قلنا كمية من الزعتر البري وال spruce tips، نخلطها مع بعض، نخليها بزجاجة، نغلق الزجاجة جيدا، وبعدين نحفظها بمكان دافئ مظلم لمدة 4 إلى 6 أسابيع. بعد ما خلصت هاي الفترة نقوم بتصفية العسل ونخزنه أيضا بزجاجة معقمة ونخلي عليها القبق، وممكن نخزنه إما بالثلاجة أو بمكان دافئ وداكن مغلق، ونستخدم ملعقة مرتين باليوم لمساعدة على زيادة المناعة، تقوية المناعة، لأنه قلنا يحتوي على كمية ممتازة جدا من فيتامين سي، وبنفس الوقت يساعد على مكافحة الإنفلونزا، يساعد على مكافحة السعال، يساعد على التخلص من البلغم والمشاكل الجهاز التنفسي، أيضا ممتاز جدا. إذا ينمو شجرة spruce قريبة من يمكم، فأنصحكم أنه تستغلون هاي الفترة بداية الربيع، تاخذون أوراق النمو الجديد، مميز جدا، له استخدامات عديدة، ممكن تصنعون من عنده زيت مرهم ممتاز للمشاكل الجلدية وأثبت علميا. أيضا ممكن تصنعون من عنده شاي، ممكن تصنعون من عنده قد زيت، أيضا منكه العسل. بنفس الوقت هنا دا أراويكم مختصر الفيديو لصناعة العسل العشبي باستخدام ملعقة كبيرة من الزعتر البري ونص كوب من أوراق ال spruce. أتمنى عجبكم الفيديو، أشوفكم إن شاء الله في فيديو لاحق. مع السلامة.